Bon عراس، انا نطلب منك تطلقني en trois fois. لازم تعيط لي، تطلع en direct وتقول لي بلمان صوفيا راكي طالقه طالقه طالقه، راكي مطلقه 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 بالثلاث. انا منين نحلك تقول لي انا jamais نفوتي. اليوم فوتيت ما نعرف، لا قلت لك عندك الشجاعة، قلت لي عندي الشجاعة، ما انا نظن بلي نتايا خواف، وانا ما نقدرش نريح مع راجل خواف. انا à partir d'aujourd'hui مادام خنت البلاد، parce que انا اللي قلت لكم اللي فوطا contre الحراك اسمها، واللي فوطا اسمها، واللي فوطي خاين وطني. Voilà، انا اعتبر نفسي من اليوم بلي انا بلما صوفيا مطلقه.